مع الضحكات. هكذا وقع على تولي مسؤولياته أمام الجزائريين قبل أعوام، ثم تعهد ووعد بالكثير وأكثر. أبذل قصارى جهدي لأكون ناجحا في أداء مهامي. تعلمون جيدا بأن المسؤولية تكليف وليس التشريف. فكانت النتيجة أكثر مما توقعه هو شخصيا: عقارات وسيارات وحسابات بنكية طائلة لأبنائه القُصّر وقروض ضخمة لم تكلفه الكثير من العمل المضني كما وعد، بل بقليل من النصب والاحتيال والابتزاز وغسيل الأموال. بات الوزير السابق للعلاقات مع البرلمان الطاهر خاوة، الذي يقبع اليوم في حبسه المؤقت بانتظار الحكم القضائي، قائما على إمبراطورية من الأموال والعقارات والسيارات. ورغم أن الطاهر خاوة ليس إلا واحدا من بين 37 وزيرا من مجموع وزراء حكومات الرئيس الأسبق عبد العزيز بوتفليقة، الذين تتم ملاحقتهم قضائيا بتهم الفساد والإثراء غير المشروع، إلا أن خاوة يبقى أشهرهم جراء الصدمة الكبيرة من حجم ثروته. فكيف استطاع جمع ملايين الدولارات ببضع سنين دون أن يلاحظه أحد؟ ثروات الطاهر. يبدو أن الجزائريين لم يكونوا يعرفون عن الطاهر خاوة المولود في 23 من يناير عام 1966 في مدينة باتنا الجزائرية، غير أنه شاب متحمس صعد من بيئة متواضعة بعد أن حاز شهادة ليسونس في العلوم القانونية والإدارية عام 1997 ليغدو خلال أعوام أحد رموز الحكم في الجزائر، وخاصة عندما بات وزير العلاقات مع البرلمان من 2015 إلى 2018، بعد أن كان قبلها عضواً في المجلس الوطني لنواب الشعب ل3 فصول، ورئيس المجموعة البرلمانية لجبهة التحرير الوطني في المجلس. ومع حلول عام 2017 ظهر اسم الطاهر خاوة في أول فضيحة له، عندما أصدرت المحكمة الإدارية لبيرمورادرايس حكماً ضد الطاهر خاوة ووزيرة التضامن السابقة منية مسلم، بعد أن مكنها خاوة عبر علاقاته المتشعبة وشبكة الفساد التي بناها من الحصول على درجة الماجستير في كلية الحقوق دون أن تطأ قدمها في الفصول الدراسية. إلا أن السلطات تجاهلت هذه الفضيحة ليتابع الطاهر خاوة مسؤولياته وكأن شيئاً لم يكن، ولم يتمكن أحد في الجزائر من الاقتراب من إمبراطورية خاوة حتى مطلع عام 2020، حين أصدرت السلطات القضائية قراراً بمنع الطاهر خاوة من السفر، لتتدحرج بعدها كرة ثلج الفضائح، وإذ بالمستور يقفز فجأة للعلن بعد تحقيقات فصيلة الأبحاث للدرك الوطني الجزائري، ليتبين أن الطاهر جمع ثروة مالية تقدر بعشرات ملايين الدولارات عن طريق الابتزاز والتهديد، النصب والاحتيال واستغلال نفوذ قبة البرلمان. فكان من أبرز أساليبه التوسط لمقاولين دفعوا له المليارات من العملة المحلية من أجل الظفر بعدد من المشاريع، قبل أن يكتشفوا بنهاية المطاف أنهم ليسوا إلا ضحايا جدد للطاهر، الذي لا يلبث أن يدخلهم في دائرة من التهديدات لخلق عراقيل إدارية وإيقاف مشاريعهم حال توقفوا عن دفع الأموال له بشكل دوري. ما مكن خاوة من دخول مشاريع عدة كشريك دون أي مشاركة برأس المال، إضافة لافتتاح مشاريع عدة مزيفة لتبييض الأموال الناتجة عن الفساد الإداري. ومنذ ذلك الحين وحتى الآن لم تتوقف وسائل إعلام الجزائر عن بث أرقام مرعبة لثروات إمبراطورية الطاهر خاوة المالية، وبينها الحصول على دفعة واحدة على 45 مليار سنتيم على شكل عقارات، متمثلة في المدرسة الخاصة ومدرسة أجيال المستقبل، و3 فيلات من ضمن مشروع إنجاز 60 فيلا ببلدية فيديز تم تسجيلها باسم أبنائه، وخاصة الابن الأكبر وواجهة عمله زكريا عبر شركة الرفاعة للصيد والتخزين. كما حاز الطاهر خاوة على 15 حسابا بنكيا وسندات صندوق بقيمة 17 مليار سنتيم، وعدة حسابات بريدية لأبنائه احتوت على الملايين، إضافة ل4 حسابات بنكية وهمية
شهدت حركة أموال ضخمة خلال فترات توليه لمناصب المسؤولية بالحقيبتين البرلمانية والوزارية، قدرت بما يزيد عن 90 مليار سنتيم، استخدمها في شراء أراضٍ لتشييد أبنية سكن جاهزة عليها، مع تسجيلها بأسماء أفراد عائلته خاصة القُصّر، ما جعل أبناءه القُصّر أصحاب أضخم الثروات بالجزائر، إذ حازت ابنته وابنه القاصرين على حسابين بريديين فيهما أكثر من مليار سنتيم. ومن بين ملاعب الفساد المفضلة لطاهر خاوة تظهر القروض، حيث نجح بسحب قروض بملايين الدولارات تنصل من سدادها جميعاً لتمويل شراء مساكن خاصة وفللا فخمة وسيارات سياحية. واليوم بعد وضع طاهر خاوة في الحبس المؤقت ورفض الإفراج عنه بأي كفالة، ما زال الجزائريون بانتظار معرفة مصير طاهر خاوة وإمبراطوريته المالية، بعد أن وجه قاضي التحقيق تهما ثقيلة للوزير السابق، أقلها وطأة استغلال النفوذ والإثراء غير المشروع وتبييض الأموال والتهديد بالتشهير والابتزاز. وأنت برأيك، ما هي العقوبة التي يستحقها طاهر خاوة؟ وهل سيستفيد الجزائريون من استعادة أموالهم المنهوبة من الوزير السابق؟